السلام عليكم حبايبي، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. معاكم ياسمين نظمي من قناة جوري لتعليم الكروشيه. النهارده هنعمل مع بعض شنطة كروس او جراب للموبايل. هشتغل فيها بخيط مكرمية قطن. سمك الخيط ده 1.5 ملي. هشتغل بإبرة 3 مليمتر. يلا نبدأ على طريقة العمل. بس قبل ما نبتدي ياريت لو أول مرة بتشوفيني ياريت تشتركي عندي في القناة وتفعلي الجرس وتسيبيلي كومنت تقولي لي رأيك ايه في الشنطة وبتشاهديني من أي بلد. يلا بينا على طريقة العمل. هبدأ أول حاجة أعمل عقدة وهرتفع 28 سلسلة. اشتغلت 28 سلسلة. هعمل كمان سلسلة ارتفاع وهشتغل في ظهر الغرزة غرزة حشو. كده انا خلاص خلصت 28 غرزة حشو. هرتفع سلسلة، هلف الشغل وهشتغل في اول غرزة بتقابلني عمود بلفة. هرتفع سلسلة، هفوت غرزة من تحت واللي بعديها هشتغل فيها عمود بلفة تحت الحلقتين. هرتفع سلسلة، هفوت غرزة واللي بعديها عمود بلفة. كده انا اشتغلت 6 عمود بلفة، 1 2 3 4 5 6. هرتفع سلسلة، هسيب غرزة واللي بعديها هشتغل عمود بلفة واللي جاي عمود بلفة. كده معايا 2 عمود بلفة. هشتغل تالت عمود بلفة وبعدين رابع عمود بلفة. بعد كده هرتفع سلسلة وهكمل 6 عمود بلفة زي ما اشتغلت هنا. هسيب غرزة واللي بعديها عمود بلفة، هرتفع سلسلة، هسيب غرزة واللي بعديها عمود بلفة، وده اخر عمود بلفة. هسيب غرزة واروح على اخر غرزة واشتغل عمود بلفة. كده معايا هنا 6 عمود بلفة وهنا 6 عمود بلفة وفي النص هنا 4 عمود بلفة بدون ما ارتفع سلسلة. هرتفع سلسلة، هلف الشغل. عايزة ترتفعي 3 سلاسل وسلسلة ارتفاع وتشتغلي على تاني عمود مفيش مشكلة، انما انا بحب اشتغل في اول غرزة عمود بلفة تحت الحلقتين عمود بلفة. هرتفع سلسلة واروح على العمود اللي بعده هنا تحت الحلقتين وهشتغل عمود بلفة. هرتفع سلسلة، هسيب السلسلة اللي انا ارتفعتها هنا واخد عمود بلفة اشتغله فوق الحلقتين. هرتفع سلسلة وهشتغل عمود بلفة تحت الحلقتين هنا فوق العمود وهرتفع سلسلة، يعني السلسلة فوقيها سلسلة والعمود فوقيه عمود. وبعد كده
هشتغل الأربعة عمود بلفة، 1 2 3 4. وهكمل فوق كل سلسلة سلسلة وفوق كل عمود عمود. كده انا خلاص خلصت السطر التاني. هرتفع سلسلة واعمل اشتغل بنفس طريقة السطر اللي فات بالظبط. هشتغل فوق كل عمود عمود وفوق سلسلة سلسلة، وهاجي هنا في النص هشتغل 4 عمود بلفة بدون ما ارتفع سلسلة، وهرتفع كده لحد ما اكمل جسم الشنطة كله ونرجع نكمل مع بعض. ارتفعت 42 سطر عمود بلفة، وده سطر غرزة الحشو الاولاني خالص، ده 43 43 سنتي. العرض بتاعها 12 سنتي. هشتغل اخر سطر غرزة حشو، هرتفع سلسلة وفوق كل غرزة هشتغل غرزة. اخلص سطر كله. هبدأ اشتغل الجناب، هعمل عقدة وهرتفع 6 سلاسل. هعمل كمان سلسلة ارتفاع وهشتغل في ظهر الغرزة غرز حشو. كده اشتغلت 6 غرز حشو. هرتفع سلسلة، هسحب خيط البداية ارتفعت سلسلة، هلف الشغل
واشتغل عمود بلفة في اول غرزة تحت الحلقتين، وهكمل في كل غرزة عمود بلفة. ادي تاني عمود، تالت عمود، 4، 5، 6. كده انا اشتغلت 6 عمود بلفة. هرتفع سلسلة وهلف الشغل، وبنفس الطريقة فوق كل عمود عمود بلفة. في كل سطر بشتغل 6 عمود بلفة. هكمل 6 عمود بلفة وارتفع سلسلة لحد ما ارتفع عدد سطور، ونرجع نكمل مع بعض. كده انا خلاص خلصت الجنب واشتغلت كمان جنب تاني. ارتفعت فوق السطر الحشو، ارتفعت فوقيه 16 سطر عمود بلفة، يعني كده المجموع معايا 17 سطر، واشتغلت منها قطعتين. هبدأ دلوقتي اثبت الجوانب في جسم الشنطة. كده خلاص انا ركبت الجنبين. هبدأ دلوقتي اركب لها قفل.
وبكده حبايبي تكون الشنطه خلصت معايا. هتاخد معاكي 100 جرام خيط مكرميه قطن، 100 جرام بس، فهي اسهل واسرع شنطه ممكن تنفذيها صيفي، تقدري تروحي بيها مشاوير بسيطه يعني سريعه ان شاء الله، تقدروا تنفذوها بكل سهوله. لو عجبك الفيديو ما تنسيش تحطي لايك للفيديو واشتركي في القناه وفعلي الجرس، وسيبي لي كومنت قولي لي رايك ايه في الشنطه، وبتشاهديني من اي بلد. انتظروني ان شاء الله في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمه الله.